صاحب اربع شهداء العام اللي غسلوا الجوخي. اي موسى، يلا، هو، اي هو ماما، هو دي يعرف اسمه ناسي. هو هذا والاربع شهداء. بس انت لا تبكي، لا تبكي، انت بطل، لا تبكي حبيبي، انت بطل بطل. عرفته بابا؟ اي يعرفني. إي. يعرفني يعني. انت بطل يا الله، انت عندك كرامة من الامام علي عليه السلام. ها؟ انا؟ لا، ما عندي، خلص. لا، ما عندك. هسه صار عندي ولد سميته عباس. هي اكيد الله يعوضنا مثل ما راح يعوضك ويعوض ابوك، بس انت بطل.